Allah
المصور جل جلاله الغفار جل جلاله القهار جل جلاله الوهاب جل جلاله الرزاق جل جلاله الفتاح جل جلاله العليم جل جلاله القابض جل جلاله الباسط جل جلاله الحافظ جل جلاله الرافع جل جلاله المعز جل جلاله المذل جل جلاله السميع جل جلاله البصير جل جلاله الحكم جل جلاله العدل جل جلاله اللطيف جل جلاله جل جلاله العظيم جل جلاله الغفور جل جلاله الشكور جل جلاله العلي جل جلاله الكبير جل جلاله الحفيظ جلاله الحسيب جل جلاله الجليل جل جلاله الكريم جل جلاله الرقيب جل جلاله المجيب جل جلاله المجيد جل جلاله الباعث جل جلاله الشهيد جل جلاله الحق جل جلاله الوكيل جل جلاله القوي جل جلاله المتين جل جلاله الولي جل جلاله الحميد جل جلاله المحصي جل جلاله المبدئ جل جلاله المعيد جل جلاله المحيي جل جلاله المميت جل جلاله جلاله القيوم جل جلاله الواجب.
الواحد جل جلاله الواحد جل جلاله الأحد جل جلاله الصمد جل جلاله القادر جل جلاله المقتدر جل جلاله المقدم جل جلاله المؤخر جل جلاله الأول جل جلاله الآخر جل جلاله الظاهر جل جلاله الباطن جل جلاله الوالي جل جلاله المتعالي جل جلاله البر جل جلاله التواب جل جلاله المنتقم جل جلاله العفو جل جلاله الرؤوف جل جلاله مالك الملك جل جلاله ذو الجلال والإكرام جل جلاله المقسط جل جلاله الجامع جل جلاله العني جل جلاله المغني جل جلاله المانع جل جلاله الضار جل جلاله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحسبي الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إني أبرأ إليك من حولي وقوتي إلى حولك وقوتك اللهم إني أتقرب إليك بالصلاة على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك سيد المرسلين صلى الله عليه وعليهم أجمعين امتثالا لأمرك وتصديقا له ومحبة فيه وشوقا إليه وتعظيما لقدره ولكونه صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم أهلا لذلك فتقبلها مني بفضلك واجعلني من عبادك الصالحين
الصالحين ووفعني لقراءتها على الدوام بجاهه عندك وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم إني نويت بصلاتي على النبي صلى الله عليه وسلم امتثالا لأمرك وتصديقا للنبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ومحبة فيه وشوقا إليه وتعظيما لقدره ولكونه أهلا لذلك فتقبلها مني بفضلك وإحسانك وأزل حجاب العقلة عن قلبي واجعلني من عبادك الصالحين اللهم ذر شرفا على شرفه الذي أوليته وعزا على عزه الذي أعطيته ونورا على نوره الذي منه خلقته وأعلي مقامه في مقامات المرسلين ودرجته في درجات النبيين وأسألك رضاك ورضاه يا رب العالمين مع العافية دائمة والموت على الكتاب والسنة وجماعة وكلمة شهادة على حقيقتها من غير تبديل ولا تغيير واغفر لي ما ارتكبته بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم إلهي بجاه النبي كسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عندك ومكانته لديك ومحبتك له ومحبته لك وبسير الذي بينك وبينه أسألك أن تصلي وتسلم عليه وعلى آله وصحبه وضاعف اللهم محبتي فيه وأرضني بحقه ورتبته ووفعني لباعه والقيام بآدابه وسنته واجمعني برؤيته وعظمي بمكالمته وارفع عني العلائق والعوائق والوسائط والحجاب وشمل سمعي معه بالذي بخطاب وهيني لتلقي منه وأهلني لحلمته واجعل صلواتي عليه نورا كاملا مكملا طاهرا مطهرا ماهيا كل ظلم وظلمة وشك وشرك وكفر وزور ووزر وجعلها سببا لتحيص ومرقل أنال بها على مقام الإخلاص والتخصيص حتى لا يبقى في ربانية لغيرك وحتى أصلح لحضرتك وأكون من أهل خصوصيتك مستمسكا بآدابه وسنته صلى الله عليه وسلم مستمدا من حضرته العالية في كل وقت وحين يا الله يا نور يا حق يا مبين يا حق يا مبين يا حق يا مبين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله.
لله رب العالمين. خمر كده خمر يمشي بسم الله سيدنا سيد صلى الله عليه وسلم.
رسول الرحمة صلى الله عليه وسلم سيدنا قيم صلى الله عليه وسلم سيدنا مقتفر صلى الله عليه وسلم سيدنا مخفي صلى الله عليه وسلم سيدنا رسول الملاحم صلى الله سيدنا رسول الراحة صلى الله عليه وسلم سيدنا كامل صلى الله عليه وسلم سيدنا سيدنا حبيب الله صلى الله عليه وسلم سيدنا صفي الله صلى الله عليه وسلم سيدنا نجي الله صلى الله عليه وسلم سيدنا كليم الله صلى الله عليه وسلم سيدنا خاتم الأنبياء صلى الله عليه وسلم سيدنا خاتم الرسل صلى الله عليه وسلم سيدنا محيي صلى الله عليه وسلم سيدنا منجي صلى الله عليه وسلم سيدنا مذكر صلى الله عليه وسلم سيدنا ناصر صلى الله عليه وسلم سيدنا منصور صلى الله عليه وسلم سيدنا نبي الرحمة صلى الله عليه وسلم سيدنا نبي التوبة صلى الله عليه وسلم سيدنا حريص عليكم صلى الله عليه وسلم سيدنا معلوم صلى الله عليه وسلم سيدنا شهير صلى الله عليه وسلم سيدنا شاهد صلى الله عليه وسلم سيدنا شهيد صلى الله عليه وسلم سيدنا مسعود صلى الله عليه وسلم سيدنا بشير صلى الله عليه وسلم سيدنا مبشر
مبشرون صلى الله عليه وسلم سيدنا نذيرون صلى الله عليه وسلم سيدنا منذرون صلى الله عليه وسلم سيدنا نور صلى الله عليه وسلم سيدنا سراج صلى الله عليه وسلم سيدنا مصباح صلى الله عليه وسلم سيدنا هدى صلى الله عليه وسلم سيدنا مهدي صلى الله عليه وسلم سيدنا منير صلى الله عليه وسلم سيدنا داعي صلى الله عليه وسلم الله سيدنا مدعو صلى الله عليه وسلم سيدنا مجيب صلى الله عليه وسلم سيدنا مجاب صلى الله عليه وسلم سيدنا حفي صلى الله عليه وسلم الله سيدنا عفو صلى الله عليه وسلم الله سيدنا ولي صلى الله عليه وسلم سيدنا حفو صلى الله عليه وسلم سيدنا قوي صلى الله عليه وسلم الله سيدنا أمين صلى الله عليه وسلم الله سيدنا مأمون صلى الله عليه وسلم سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم سيدنا مكرم صلى الله عليه وسلم Oi, kena dia apa? Tak, mak tengok mana tau ke? Mana lah kat الله
أسألك من خير ما تعلم وأعوذ بك من شر ما تعلم وأستغفرك من كل ما تعلم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم ارحمني من زماني هذا وإحدى الفتني وتطاول أهل الجرأة علي والصغار فيهم إياي. اللهم اجعلني منك في عياذ منيع وحرز حصيد من جميع خلقك حتى تبلغني أجلي معافا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد من صلى عليه. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد من لم يصلي عليه. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تنبغي الصلاة عليه. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تجب الصلاة عليه. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما أمرت أن يصلى عليه. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي نوره من نور الأنوار وأشرق بشعاع سره الأسرار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أهل بيته الأبرار أجمعين. كمان دون بدلية اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وخاتم أنبيائك صلاة تدوم بدوام
بكرامك وتبقى ببقائك صلاة ترضيك وترضي وترضى بها عنا يا أرحم الراحمين. اللهم رب الحل والحرام ورب المشعر الحرام ورب البيت الحرام ورب الركن والمقام. أبلغ لسيدنا ومولانا محمد منا السلام. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سيد الأولين والآخرين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي كما باركت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما أحاط به علمك وجرى به قلمك وسبقت به مشيئتك وصلت عليه ملائكتك صلاة دائمة بدوامك باقية بفضلك وإحسانك إلى أبد الأبد أبدا لا نهاية لأبديته ولا فناء لديمومياته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وشهدت به ملائكتك وارضى عن أصحابه وارحم أمته إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى جميع الأصحاب سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا
سيدنا ومولانا محمد عدد ما أحاط به علمك اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما أصاه كتابك اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما نفذت به قدرتك اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما حصصه إرادتك اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما توجه إلي أمرك ونهيك اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما وسعه سمعك اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما أحاط به بصرك اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما ذكره ذاكرون والحمد لله رب العالمين. أمرتك الخير لكن ما اتمرت به وما استقمت فما قولي لك استقمي ولا تزاوت قائمي
ذا الموت نافلة ولم أصل سوى فرض ولا معصوم ظلمت سنة من أحيا ظلم إلى أن استكاد قدمه ضر من ورمه كشحم مترف الأدم وراودته جبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيام الشمام الله وأكد زهده فيها ضرورة إن ضرورة لا تعد على العصام الله وكيف تدع إلى دنيا ضرورة ما لولاه لم تعرجي دنيا من العدم محمد سيد كونين وساقلين وفريقين من عرب ومن عجب الله يا الله نبينا الأمير الناهي فلا أحد الله يا الله أبر في قول لا منه ولا نعم لا إله إلا الله من الأحوال مغتحم آمن آمن يا الله دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم آمن آمن يا الله نبينا في خلق وفي خلق ولم يداجه في علم ولا كرام آمين آمين يا الله يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى Yeah.
على رؤوسنا واستقل بها موازين حسناتنا وأدم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون ولا تفرق بيننا وبينه حتى ترحلنا مرحله وتغينا إلى جواره الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره فمتنا اللهم في الدارين برؤيته وسبق قلوبنا على محبته واستعملنا على سنته وتوفنا على ملته وسنة في زمرته الناجية
واخذ به المبتعدين وانفعنا بمن توت عليه قلوبنا من محبته صلى الله عليه وسلم يوم لا جد ولا مال ولا بنين وأورنا حضام الأسفى واسقنا بكسه الأوفى ويسر علينا زيارة حرمك وحرمه من قبل أن تميتنا وأهلم علينا الإقامة بحرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم إلى أن نتوفى اللهم إنا نستفع به إليك إذ هو أرجع الشفاعة إليك ونقسم به عليك إذ هو أعظم من أقسم بحقه عليك ونتوسل به إليك إذ هو أقرب الوسائل إليك نشكو إليك يا رب قسوة قلوبنا وكثرة ذنوبنا وطول آمالنا وفساد أعمالنا وتكاسلنا عن الطاعات وهجومنا على المحالفات فنعم المستكى إلي أنت يا رب بك نستنصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا وإلى جناب رسولك صلى الله عليه وسلم ننتسب فلا تحنا وببابك نقف فلا تدرنا وإياك نسأل فلا تحيرنا. ولا يسعنا إلى عفوك فاعف عنا يا خير مأمول وأكرم مسؤول إنك غفور رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد الفاتحة.